السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنقدم لكم طريقة عمل الخروف العيد ده. هنجيب قماش فرو. كان عندي ايام ما عملت الشوز بتاع البابا نويل، وقماش قطيفة كده درجتين، بس انا هختار اللون الفاتح. وهعمل باترون بتاع الخروف ده، القرن بتاع الخروف. وهنا هعمل دي الودن، وهعمل الديل اهو، وهقص القماش الباترون وهحطه على القماش، وابدأ اجهز الخطوات بتاعة الخروف. اديني قصيت اهو، وهتشوفوا معايا ازاي هننفذ الطريقة. الفيديو ده اصلا تعبني شوية، يعني انا بقالي من اول امبارح بشتغل فيه. بعد ما خلصته لقيته مش عايز يتحمل اصلا على القناة، معرفش ايه السبب. فرحت لاغية التحميل من تاني، وعدت الدبلجة من تاني، فاخد مني وقت. كان المفروض ده هتشوفوه من اول امبارح يعني. ادي القرونة اهي بقصها، وبجهز ايه القطع بتاعة الباترون عشان احطها على القماش. كل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله عيد سعيد عليكم، وتشوفوا بقى الخروف ده وتنفذوا لأولادكم لو عندكم مجال يعني، او بعد كده. ادي ده انا بقص الوش بتاع الخروف. بظبط بس كده عشان يبقى كله قد بعض. هنا مثلث عامل زي المثلث ده الديل بتاع الودن بتاعت الخروف. هقص منها 2، وهقص 2 برضو نفس المقاس من الفرو عشان هتبقى مبطنة. وهعمل برضو القرون اهي، هعملهم على 4 طبقات، كل طبقتين قرن. وهحط الديل برضو واقصه بنفس الشكل، ونبدأ بقى نشوف ازاي هنشبك كل حاجة في التانية. يا رب بس الفيديو ينول رضاكم. هي خطواته بس كتيرة جدا اهي. ادي الحتت اللي انا هنفذ بيها الخروف. هجيب القماش الفرو وهتنيه على 2، واشبك بدبابيس الابرة حوالين الباترون، علشان القماش بيزحلق، فعشان ما يبقاش قطعة اقل من قطعة، يبقوا الاتنين قد بعض. وابدا اقص الحته اللي ما بلاقيش فيه دبوس فيها، بحطها من تاني علشان القماش يبقى قد بعضه وانا قصاه. واقص الرجلين اهي. اهو كده خلصنا. بعمل برضو في قطع هتتعمل لها وش ناحية تانية من الفرو، وفي قطعة تبقى يعني احنا هنشوف الشغل مع بعض. هجيب بقى 4 قطع دواير كده، اللي هي هتبقى الخوف بتاع الخروف في الرجل. هقص 4 دواير قد بعض، وهعمل مستطيل عرض 4 سنتي مثلا بطول الدايرة بتاعة الرجل بتاعة الخروف. همكن بقى الظهر بتاع الفرو من اول الديل لحد الرقبة،
لحد ما ابدأ اشبك القطع في بعض، وهتشوفوا بنفسكم وهتفهموا ازاي انا ركبتهم في بعض. الفيديو ده فيه حاجات كتير فيه عطلتني. اولها كانت المكنه، معرفش اما جيت خيطت القماش القطيفه ما كانش راضي يمشي على المكنه، فبدات اشتغل على ايدي. مع اني حاولت، حطيت ورق تحتيه وحاولت امشي القماش على المكنه، برضو ما كانش نافع، فاضطريت ان انا خطوات كتير جدا عملتها بالابره والفتله. بصوا حتى انا حاطه ورق تحت القماش عشان يمشي، وبرضه ما كانش عايز يمشي، معرفش كان فيه ايه الفيديو ده حاجه غريبه. نقلت بقى ركنت المكنه ورحت بدات اشتغل على ايدي، والحمد لله ربنا وفقني. بس دي المحاولات اللي انا حاولت اعملها. ادي القرونه هي بتاعه الخروف، بدات احشيها بالفايبر واحده واحده كده. وهنا بدأت أحشي راس الخروف عشان أقدر أركب القرون في مكانها. أهو فتحت لها خرم كده من الجناب عشان أدخل القرون فيها وأبدأ أثبتها من جوه. أهي بص، فتحت فتحة من هنا وبدأت أركب القرون. خليكم ماشيين معايا خطوة خطوة وهتعرفوا ازاي تعملوا الخروف الجميل الحلو ده. اهو بعد كده هركب القرن التاني واثبته كويس من جوه. بظبطهم كويس عشان يبقوا شكلهم محطوطين مظبوط في مكانهم. هنا بقى هبدأ اعمل الخف بتاع الخروف. انا عملت 3 والرابعة بعملها قدامكم. بمشي القطعة اللي انا الطويلة اللي هي عرضها 4 سنتي بطول الدايرة، بلزقهم في بعض زي ما انتوا شايفين بمشيها ازاي، وفي النهاية بشبك الحرفين مع بعض. كل ده عملته بقى على ايدي. طبعا المكنة لو كان شغالة كنت عملت ده بالمكنة، هي شغالة بس هي مش ماشية مع القماش القطيفة ده. هنا بعمل الديل اهو. انا عملت الودن ودنين زي الديل كده بالظبط، وحبيت بس اوريكم الطريقة، وبقلبها كده بإبرة كروشيه. عملت الودنين وركبتهم، وده الديل طبعا. كل الفكرة ان الديل اكبر من شكل الودن. وهنا اركب بقى الخف بتاع الرجلين قدامكم. انا عملت 3 والرابع برضو بعمله قدامكم عشان تشوفوا ازاي ركبته. اهو على الظهر كده، وبلزقهم بخيطهم بخياطة بالإبرة والفتلة، وبعدين بحشيها قدامكم اهو عشان تشوفوا الشكل بقى ايه. كده بدأ الخروف يظهر شوية بشوية. هحشي بقى كل الخروف بالفايبر والرجول وكده. اهو واحدة واحدة بقى الخروف شكله جميل. هركب له بقى العيون والديل، بس اخلص الحتة دي وبعدين نشوف هنعمل ايه تاني. بعد ما اخلص بقى هقفل كل ده بالإبرة والفتلة. وبياخد بس فايبر كتير عشان يتحشى، ميبقاش يعني
يبقى طري كده ويقع، عشان يقدر يبقى الخروف واقف لازم احشيه كويس. اهو بدأت اقفل، وهحشي الحتة الفاضية دي اللي في الصدر بحتة فايبر كمان عشان متبقاش فاضية. هقفل كويس اهو بالخيط. يا رب بس الفيديو ينول اعجابكم. اللي ما اشتركش بقى في القناة ويشوف قناتنا وافكارنا اللي بنزلها باستمرار جديدة، يعمل لنا اشتراك ويفعل الجرس ويختار الكل عشان كل اعمالنا توصل لكم. جبت خيط بقى احمر كان عندي، وعملت البق كده بالمناخير، وهحط له بقى كده ايه، عندي كان زرع اخضر هحطه في بقه كده كأنه بياكل يعني برسيم. وهحط له بقى في رقبته كده شريطة كده ببيونة شكلها حلو. ودي كانت فكرة النهاردة اللي دوختني. وكل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله عيد سعيد عليكم، واشوفكم قريب في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.